السلام عليكم ورحمة الله. غادي نهضر لكم على فيزال اللي هي الكاغون. بالنسبة للي ما عندوش كاغون وكيقلب على لوجمون في فرنسا، نورمالمون كيكون كاغون ان بارتيكولي، شي حد من العائلة اللي بحال كنقولو هو الضامن ديالك، وكأم ما قدرتيش تخلص اللوايي ولا شي حاجة، et كيكزيجيوه بزاف سوا لي ريزيدونس يونيفرسيتير سوا لي بارتيكوليي سوا اي واحد بغيتي تكري عندو. دونك الواحد اللي ما عندوش ان كارون على قبل لوجمون كيدير فيزال. دونك انا نوريكم كيفاش دير باش تكون عندك اون اتيستاسيون فيزال اللي بتكون هي الكارون ديالك فابور. دونك هنايا في الجروب عندي فوزالي تابي فيزال، غيخرج لكم هاد اللين هذا. دونك هنا تكليكيو على هاد هنا كاين ها هو اللين، فوالا. اي ابخي غتلقاو راسكم هنايا. دونك هنا في هاد السيت غتدخل لي زانفورماسيون ديالك، فوالا. دونك هذا هو الميل اللي كنديرو ديما في كاع لي زيتاب اللي كنبغي نوريكم. دونك من الأحسن ديرو شي مود باس اللي تعقلو عليه. دونك انا غيقولك كيفاش عرفتي فيزال. دونك tata, نقولو par exemple bouche à oreille. Êtes-vous suivi par un organisme? Non. Donc ديرو نو هنايا et ok. غادي دوزو l'étape الأخرى، donc enregistrer. دونك كيف قلنا نو هنايا code d'activation de votre espace reçu par mail. دونك غيكون وصلكم واحد الكود دو confirmation. Bien sûr غادي تمشيو ليه directement. دونك كيف قلنا فيزال هي الكارون ديال اي واحد اللي ما عندوش كارون. سينون الا كان عندك ان كارون زعما من العائله ولا هكا، راك كتعطي لي زانفورماسيون ديالو، زعما لا كارت ديدونتيتي ديالو ولا الباسبور، كتعطي لي 3 بولتان دو. دونك مازال ما وصلنيش هنايا، دونك كنتسناو واحد شويه. دونك كيف قلنا ملي كيكون عندك ان كارون كتعطي لا كارت ديدونتيتي ديالو، لي بولتان دو باي، لي 3 رولفي بانكير، فوالا. دونك هادشي اللي كيكون في الاغلب مطلوب باش يكون يتعتبر كارون ديالك. دونك واش غيكون وصل هنا، فوالا. دونك كتمشيو ديما للسبام، في الاغلبيه كيكون دونك الكود داكتيفاسيون اللي وصلني انا هو هذا، ما يبقاش فالابل. دونك كل واحد دونك اوكي. دونك هنا عاوتاني كتجي كتعمر في هاد يعني تاكتيفي، فوالا. دونك لوكاتير، نتوما لوكاتير بقا تكون غيتكرا تكري زعما. دونك فوالا انايا غادي نعاود ندير هادشي. Vous devez d'abord créer votre espace personnel. دونك حنايا درنا ليسباس، دونك علاش عاود عاطيني هادشي. دونك هنا نورمالمون خصني نمشي باش نتكونيكتا، فوالا. جو فاليد اكزاكتومون. دونك هنا دوموندي ان فيزا هي اللي خصكم ديرو نتوما. دونك دوموندي ان فيزا et je m'identifie. Donc vous devez prendre avez-vous déjà signé, donc كدير non. لو نومبر دو سينياتير غدير راسك دونك واحد انت اللي كاين هنا، غدير لي زانفو ديالك كاملين، فوالا. علوي يسير نيمبورت.
allez, 12. On va dire par exemple comme ça. Ça marche pas. Donc نديرو 93 باش يدوز هادشي. نو Allez, on va laisser comme ça. Mais par exemple Marrakech. Après, ما غاديش يقبلوا لنا لا دات الا كان باقي mineur. Voilà, ça marche. Donc nationalité pour Union Européenne avec carte séjour valide, voilà. ضروري هاد المسألة وانتم يكون عندكم فيزا دونك ça passe. Célibataire et كدير l'adresse actuelle. دونك فين بلاصة غادي دير لادريس ديال فين غادي تكون كاري واخا. دونك جو سي با 54,000 أورليون باغ اكزومبل هي اللي عطاتنا هنا. دونك كذا خاص كذا فوالا نكون سبيسيفيك. دونك هادي كتخليوها خاوية، كاع هادشي اللي ماشي مهم تخليوه خاوي. لادريس ميل مزيان انك ديرها، مي شي حوايج اللي غير زايدة كتخليها. دونك باسي ديريكتومون ا ليتاب سويفونت. هنا وتكون شي حاجة نسيناها. فوالا اون فرانس هنايا باش ابخي. بون مازال complément d'adresse. Nom de naissance. Là oui, la même chose. Et après je valide. Je valide 4.12 ma situation actuelle avec un étudiant non boursier. D'accord. Et tout alternant apprenti non. Exercez-vous chez Haja non, pas d'activité salariale. Et là, je teste mon droit au visa. Donc j'ai déjà trouvé un logement. Donc peut-être oui ou dire non. La date de signature du bail était fixée. Donc تقدر هادو بحال ماشي مشكل. تقدر dire non. CP du logement trouvé ou recherché. كدير المعلومات ديال اللوجمون ديالك ملي بيتي كذا habitation appartement ولا كذا مثلا 500 اورو. نومبر دو بياس هادشي ماشي مشكل. موبلي مثلا غديرها، ولا الا كانت ريزيدونس ايتيديونت ولا يونيفرسيتير هي كدير جو فاليد. هنا عندك جوج ديال الاختيارات، واش بينيفيسي دو فيزا بوغ ان لويي بين 800 اورو في لا ريجيون باريزيان ولا 600 دون لو ريست، ولا ديسبوز دو ريسورس منسويل نت. دونك غدير الاولى اي كتهني راسك اي كدير جو فاليد. اش كيقول لك بلي كونتوني ديال هاد لا فورماسيون راك فوزيت اليجيبل او ديسبوزيتيف. دونك كيبقى لك غير تدخل هاد لي زانفورماسيون هادو، زعما هاد لي دوكيمون، الفيزا ديالك اللي خديتي والباسبور ديالك، تيتر دو سيجور مونسيون étudiant en cours de validité. هادي هي الفيزا نيت ياك. ريسيبيسي دو دوموند تيتر دو سيجور و كارت سيجور. دونك هادشي ما عندكم ما ديرو به، كديروا وحده من هادو اللي عندك. دونك في الاغلبيه نتوما غيكون عندكم هذا، هاد الفيزا هادي مع الباسبور، هادشي اللي كاين. كدير باركورير هنا كتعطيهم لا كارت ديتيديون الى عندك، ولا السيرتيفيكات سكولاريتي. هنا جوستيفيكاتيف دو دوميسيل مي ماشي مشكل كاع الا ما عندكش، حيت انت اصلا باقي يلاه بغيتي تلقى لوجمون. كدير جو فاليدو تيليشارجمون دي جوستيفيكاتيف. اي كتبدا ديك الساعات كيجيك الرقم ديالك ديال الفيزا اللي به كتكمل لا ديمارش. فوالا
دونك هادشي اللي كاين. كيتصيفطوا لكم واحد الرقم نقدروا نقولوا بروفيزوار، هو اللي كتعطيو الكروس ولا اي واحد غتكريو من عنده. اي من بعد واحد المده ديال التريتمون كيجيكم لاتيستاسيون ديفينيتيف، وديك الساعات راك كتوليو سو غارون ديال فيزال. دونك فوالا هادشي اللي كاين بوغ اوجوردي. تري بون كوراج، et السلام عليكم.